بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا नारे तकबीर अज़मत कुरान कुर्रा मिस्र अहसन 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 بسم الله الرحمن الرحيم शेख अब्दुल बासित अब्दुल समद माशाअल्लाह जरा साउंड खोल भाई जरा तू भी आज बखील होया है بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 والشمس وضحاها الله والقمر إذا تلاها الله والنهار إذا جلاها الله والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها الله أكبر الله أكبر الله أكبر أحسنت وأجملت ونورت ما شاء الله شيخ محمود ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله
كريم كريم كريم، تلاوتك كريم ما شاء الله. والليل إذا يغشى والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله، كمال كمال شيخ محمود، كمال ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اليوم يومك ما شاء الله. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. صدق الله العظيم.